Voltage sensitivities of the parasitic galvanometer. Voltmeter، rheostat، resistance، power supply، الجهاز اللي راح نشتغل عليه هو ال galvanometer. ال power supply ما نلعب بيه، resistance ما نلعب بيها، لانه من خلالها يعطونا الثوابت اللي T و C. هاي شغل الاساتذه. بالبداية الفولت متر، اول خطوة نسويها واهم خطوة هو نحطه على ال DC وليس ال AC، DC. Rheostat راح يكون شغلنا هنا وهنا، كل تدريجه هي 0.4، 0.4. Okay. نحرك في البداية، نصفر طبعا. لا لا، صفر ولا نصفر القراءات، نحرك حسب القراءة اللي يعطونا اياها بالفولتميتر، اما يكون نص اما يكون واحد. راح نحرك بال resistance حتى نطلع القراءة مال الفولتية اللي هم مطينا اياها. هسه okay، خلينا نقول اعطونا واحد، ناخذ القراءة واحد. كل تدريجة هي 0.4. ايدك بس. نحسب نزلها. ايش قد تطلع. كل تدريجة هي 0.4، راح نحسب ايش قد تطلع لنا، تقريبا طالع 2 و4، 2 2 و9. خططنا اللي هو يكون الفولتية على ال deflection، الفولتية مثلا ايش قد؟ الفولتية اللي هي واحد. بالفولت ميتر، اما ال deflection فهو الانحراف اللي هو هذا، okay. 0.4، كل واحد يشوف ايش قد تطلع هناك. Okay. على سبيل المثال من بعدها 2 2 point خلينا نقول اي قراءة، okay، اي قراءة. أي قراءة. على سبيل المثال. ال slope اللي راح يكون بين deflection على المحور الصادي الفولتية الكاملة. الفولت ال V total، okay. الفولتية اللي هنا هي راح تكون هاي ال V total. ال V total من نستخرجها؟ من قانون. قانون شو يساوي لنا؟ يساوي لنا VT على T زائد S، okay، هذا القانون. Okay، شنو الثوابت؟ الفولتية هذا ال T وال S وال T، كل هذا من ثوابت مثلا. الفولتية اللي نستفاد منها انه نطلع منها ال V total، okay. بعدين نرسم هذا ال slope. ال slope راح يمثل لنا delta Y على delta X، خوش، واللي هو يساوي لنا sensitivity، وبذلك خلصت التجربة وطلع المجهول اللي احنا نريده، okay. هاي. هاي. Okay، باي كيك. هاي.